بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة. الحقيقة حلقتنا النهاردة هي حلقة في السلسلة اللي احنا بنتكلم فيها عن فيروس بي وكل ما يخص فيروس بي. أنا الحقيقة جات لي كذا سؤال لحضراتكم. الأسئلة دي أنا هجاوب عليها في الحلقة دي. أنا جالي سؤال بيسألني على تطعيم كورونا، هل مريض فيروس بي ياخد تطعيم كورونا ولا لأ؟ الحقيقة السؤال ده اتكرر من كذا حد. تاني حاجة، في حد بيسألني هو أنا عايز أسافر وانا ممكن اعرف اخفي فيروس بي في التحليل؟ ده السؤال التاني. السؤال التالت، واحد بيسألني هو انا ممكن انا باخد علاج لفيروس بي، هل ممكن انا اكون خفيت من فيروس بي ولا لا؟ اخر سؤال، ان واحد بيقول لي انا عندي فيروس بي ومحتاج اخد علاج كيماوي ورم سرطاني، وحد تاني كان بيسألني انه عنده فيروس بي ومحتاج ياخد دواء مثبط للمناعة سواء كورتيزون او ما شابه. اعمل ايه؟ كل الاسئله دي لو بتهم حضرتك هتتابعني، ولكن بعد الفاصل. اول حاجه طبعا نجاوب على السؤال السهل، مريض فيروس بي ياخد تطعيم كورونا ولا لا؟ ياخد تطعيم كورونا مهما كانت حاله الفيروس سواء نشط او خامل. خد تطعيم كورونا وما تخافش، توكل على الله. اجابه سهله وسريعه. السؤال الثاني، هل يمكن ان انا اخفي فيروس بي في التحليل؟ الحقيقه ده مش سؤال طبي، وده نوع من انواع الغش والتدليس الحقيقه. ومفيش حاجه ممكن تخفي الفيروس. هتسمع ناس تقول لك خد المصل اللي فيه الاجسام المضاده عشان يخفي الفيروس. تسمع ناس تقول لك خد الكورتيزون ده عشان انت عندك اجسام مضاده للفيروس بي، الكورتيزون ده يضيعها فلما يجي يحلل لك ما يعرفش. الكلام ده كله ما بينفعش، بالعكس بقى ده ممكن يضرك. ازاي؟ لو انت عندك اجسام مضاده للفيروس بي معناه ان انت جسمك مقوم مناعه من فيروس بي، وانت اصبحت شبه ان انت عندك شفاء من فيروس بي وانت مش محتاج علاج، وانت جسمك او مناعتك قدرت تتغلب على فيروس بي. فلو حضرتك خدت الكورتيزون عشان تخفي الاجسام المضاده دي، انت ممكن تنشط تاني الفيروس فتبقى ضريت نفسك. فارجوك محدش يعمل الكلام ده خالص. رزق هنا رزق هناك، ربنا يكتب لك رزق في اي مكان هتشوفه سواء في البلد دي او في غيرها، فما تعملش كده لو سمحت عشان تسافر، لان كده ربنا مش هيبارك لك في حاجه زي كده. طيب السؤال التاني بقى، واحد بيقول لي انا عندي فيروس بي ورايح اخد ادويه مثبطه للمناعه او راح اخد علاج كيماوي للاورام. الكلام ده مهم جدا. بص بقى، لو حضرتك عندك فيروس بي سواء خامل او نشط، سواء خامل او نشط، لازم ناخد علاج فيروس بي وقائي. بناخده من قبل ما اخد العلاج الكيماوي او الدواء المثبط للمناعه، وافضل مستمر عليه لمده 6 شهور بعد موقف العلاج الكيماوي او العلاج المثبط للمناعه. وفي بعض الاحيان في بعض الادويه المثبطه للمناعه الشديده اللي بتشتغل على الخلايا الليمفاويه محتاجه اكمل عليه لمده سنه. فده كلام مهم جدا. في ناس بقى اللي بيبقى عندهم مناعه ضد فيروس بي، يعني جسمه كون اجسام مضاده ضد فيروس بي، ده ياخد علاج وقائي لفيروس بي لو هياخد علاج كيماوي او ياخد دواء مثبط للمناعه ولا لا؟ هقول لك تقيس الاول التتر او تقيس اول كميه الاجسام المضاده اللي في جسمك. لو اكتر من 100 انت عندك حمايه كويسه، مش محتاج تاخد علاج وقائي. لو اقل من 100 لا، لازم تاخد علاج وقائي لفيروس بي اثناء فتره العلاج الكيماوي، اثناء فتره العلاج المثبط للمناعه، و6 شهور بعده او سنه حسب نوع الدواء المثبط للمناعه او العلاج الكيماوي اللي بتاخده. الكلام ده مهم جدا جدا جدا. طب يحصل ايه لو ما اخدتش العلاج الوقائي بتاع فيروس بي ده؟ لو انا مريض طبعا كنت مضطر ان انا اخد كورتيزون او ادويه مثبطه للمناعه لاي مرض مزمن عندي، او كان عندي اورام مضطر اخد كيماوي. ايه اللي هيحصل يعني لو ما اخدتش الدواء الوقائي بتاع فيروس بي؟ اللي هيحصل ان هيحصل نشاط لفيروس بي، وده خد بالك ممكن يحصل وانت بتاخد العلاج الكيماوي او العلاج المثبط للمناعه او بعد ما توقفه كام شهر. طب وايه يعني لما يحصل نشاط؟ يعني خطر جدا، ده هيؤدي الى ارتفاع شديد في انزيمات الكبد، ارتفاع في نسبه الصفرة، ممكن يبتدي يخش الكبد فيما يسمى بالالتهاب الكبدي المشتعل اللي بيدمر كل خلايا الكبد، والمريض يخش فيما يسمى بالفشل الكبدي الحاد. طيب السؤال اللي بعد كده، هل ممكن الواحد فعلا يكون خف من فيروس بي
وهو ما يعرفش. السؤال ده حلو جدا الحقيقه، ما اعرفش ليه ما قلناهوش قبل كده. طب تعالوا الاول نشوف هو فيروس بي حكايته. لو فيروس بي جه لواحد بعد الولاده، يعني واحد عمل عمليه، راح دكتور سنان مثلا، ادوات مش نظيفه، خد نقل دم واتنقل له الفيروس، جسمه او مناعته بتقدر تتخلص من الفيروس بنسبه 90%، و10% بس ان بيتحول الى مزمن. العكس بقى لو الفيروس ده انتقل من الام المصابه للجنين لاولادها، هتلاقي 90% يبقى مزمن، و10% بس يقدر الجهاز المناعي يقضي عليه. عشان كده بنقول دايما لو انت عندك فيروس بي، لا لازم تخلي اخواتك يحللوا، خلي والدتك ووالدك يحللوا، لان ممكن ده يكون منتقل من الام. هل ممكن الواحد ممكن يشفى لوحده تلقائيا كده من فيروس بي، سواء كان فيروس بي خامل او فيروس بي نشط وباخد علاج؟ اقول لك ممكن. في 1% سنويا من حالات فيروس بي بيحصل شفاء. الشفاء احنا بنعرفه ان السيرفيس انتيجين اللي هو هيطلع لك اسمه دلوقتي ده بيختفي، وبيظهر مكانه السيرفيس انتي بودي. ده معناها ان الجسم او جهاز المناعه قدر يتغلب على الفيروس. بس ده بيحصل ايه؟ 1 لكل 100، يعني كل 100 عيان واحد منهم كل سنه ربنا يمن عليه بالشفاء. عشان كده انا بقول لك لو حضرتك مريض فيروس بي ودايما بتعمل البي سي ار بيطلع سلبي، ودايما بتعمل وظائف الكبد بيطلع سلبيه، ما تنساش تعمل التحليلين دول اللي ظهروا على الشاشه دول، السيرفيس انتيجين والانتي بودي. لان لو السيرفيس انتيجين ده قلب سلبي والانتي بودي ظهر، ده معناها ان ربنا من عليك بالشفاء، وتقدر ساعتها توقف العلاج بتاع فيروس بي. اخر سؤال بقى، طبعا السؤال اللي انتوا كلكم مستنيينه، هل في جديد بالنسبه للادويه الجديده الشافيه لفيروس بي؟ احب اقول لك من اخر حلقه اتكلمنا فيها مفيش حاجه جديده ظهرت، لان طبعا احنا قلنا الموضوع مش سهل. علاج فيروس بي غالبا زي ما انا قلت هيتطلب استخدام اكتر من دواء، دوايين 3 أو 4 كمان، يشتغلوا على اماكن مختلفه من الفيروس. في بعضها كمان بتشتغل على جهاز المناعه عشان تحفز جهاز المناعه انه يقضي على الفيروس. فاحنا عندنا تباديل وتوافيق كتيره لغايه ما يوصلوا لاحسن تركيبه تقضي على الفيروس. وعايز اقول لك اذا كنت انت يعني نفسك تتعالج ايراد، فشركات الادويه نفسها تطلع الدواء ده امبارح قبل بكره. ليه؟ انت بتتكلم في بيزنس بالمليارات، فطبعا سبق محموم، كل واحد عايز يطلع الدواء قبل التاني، بس ما ينفعش يطلع دواء الا لو كان نمره 1 امن، نمره 2 فعال. اتمنى طبعا لو عجبكم الفيديو ده تعملوا لايك، تشاركوه مع اصدقائكم، وطبعا لسه ما اشتركش في القناه يشترك في القناه ويفعل زر الجرس. اشوفكم في حلقه قادمه، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.